عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم بكل المحبة والخير. احنا الآن موجودين طبعا في منطقة الصيباط في مدينة جنين، وتحديدا في بيت الحيفاوي، هذا البيت الجميل الرائع الذي يمتد عمره إلى مئات السنين، ربما هو في فترة مسجد خاتون اللي موجود في وسط البلد. بيت للحقيقة من البيوت الرائعة، وهذا يدلل على عراقة فلسطين وعلى أصالتها. ندخل بعض الغرف في هذا البيت ونشاهد احنا وياكم المقتنيات والأشياء الجميلة والبناء وروعة البناء في هذا البيت. حياك الله ابو نهاد، الله يمسيك ويصبحك بالخير. الله يعطيك عمر سعيد. الله يحييهم. يعطيك لنا عمر سعيد. هذا طبعا بعض الاشياء اللي لها علاقة بتراثنا، هاي ماكينة الخياطة القديمة. حي الله حي الله. طبعا تنويه، هذا البيت يعود لعائلة الحفناوي، يعني يعود لعائلة الحفناوي، احنا اخطانا قلنا الحفاوي، ويعود لعائلة الحفناوي كل الاحترام والتقدير. هاي الملابس والثواب الفلسطينية، وهي المقتنيات الفلسطينية، هاي الملابس الفلسطينية والمقتنيات، يعني شوف الأساور والقلائد وأبريق القهوة والراديو القديم، يعني اشي جميل، واللوحات، وهي صورها طبعا بجزء أكثر من 100 أو 150 سنة عمرها، ربما كان سكان أو إحدى سكان هذا البيت. وهاي بيانو قديم، ليش بعلق؟